السلام عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في حصه جديده على قناه فيلوصوفيا، واللي هي قناه تعليميه متخصصه في ماده الفلسفه، موجهه في هذه الفتره بالدرجه الاولى لتلاميذ سنه ثانيه بكالوريا باش يقدروا ان شاء الله يجتازوا الامتحان الوطني بنجاح. وبمناسبه الامتحان الوطني، حصه اليوم هي حصه انتم بحاجتها جدا جدا، ماشي حصه معرفيه وماشي حصه منهجيه، ولكن في حقيقه الامر ما هو معرفي وما هو منهجي ما كيكتملش بدون هذا الموضوع اللي غنهضروا عليه اليوم. والتركيز على هذا الموضوع حقيقة كيخلق فوارق كبيرة جدا ما بين التلاميذ. كاين مجموعة من التلاميذ كيستطيعوا انهم يتفوقوا في مجموعة من المواد فقط بتركيزهم على هذه الامور اللي باقي التلاميذ ما كيردوش ليها البال. اذا ما نطولش عليكم، ندخلوا في صلب الموضوع، ولكن قبل ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتم مشتركينش، تفعلوا الجرس باش توصلوا بالاشعارات وبالدروس في الوقت، واكيد اذا عجبكم محتوى الفيديو تضغطوا على زر الاعجاب. اذا موضوع اليوم هو كيف كتشوفوا اسرار التفوق في امتحان الفلسفه. يقدر يبان لكم هذا العنوان شويه يعني مبالغ فيه او كذا، ولكن في حقيقه الامر اي ماده، ماشي فقط ماده الفلسفه، اي امتحان بشكل عام عنده اسرار، ولا بد ان التلميذ يكون مطلع عليها ويكون عارفها. هي في الحقيقه ماشي اسرار بالمعنى الحرفي للكلمه، ولكن هي مجموعه من التعليمات ومجموعه من الارشادات اللي اذا التلاميذ ما انتبهوش ليها وما احترموهاش فهذا كيؤدي لانه واخا يكونوا يعني محضرين مزيان الى اخره، ممكن ان كل شيء في النهايه ما يوصلهم لتجي حاجه. اذا من خلال هذا الفيديو غنقدم لكم مجموعه من النصائح ومجموعه من الارشادات الضروريه اللي لا بد من انكم تتبعوها يوم الامتحان الوطني ان شاء الله اثناء اجتياز ماده الفلسفه، واللي ان شاء الله اكيد غادي تؤدي بكم لانكم تحصلوا على اعلى نقطه ممكنه. الشخص اللي كان كيتسنى انه يجيب كيتوقع انه يجيب 8 يجيب 12، واللي كيتوقع انه يجيب 12 يجيب 15 او 16، واللي كيتوقع انه يجيب 15 او 16 يجيب 18 او 17 الى اخره. المهم اننا نحصلوا في النهايه على نتيجه مرضيه للجميع، وحتى واحد ما يجي في الاخر ويقول بان ماده الفلسفه واخا بريباريت لها وجدت لها الى اخره ما توصلت لوالو. اذا غنقدم لكم اهم نصائح اللي لابد انكم تتبعوها، وهاد النصائح ما تعتبروهاش انها شي حاجه اللي هي يعني غير زايده او من باب الترف، او هي فقط يعني شوي هضره معقده ولا هضره يعني ما عندها حتى شي فائده. لا، هاد النصائح هي الخطوات اللي كنتبعوها بحال شي طفل يلا كيتعلم المشي. ممكن انه تكون الحركه ديالو سريعه، ممكن يكون انه نشيط، ممكن، ولكن بدون التوجيهات وبدون الخطوات اللي كيقدموها ليه اللي اكبر منه كيقدر ما غاديش يقدر انه يعني يتقن المشي. نفس الحاجه اكيد غتكونوا بريباريتو، اكيد غتكونوا وجدتوا الكثير من الامور، ولكن لا بد من انكم تكملوا هذا العمل ديالكم بهذه النصائح. إذن أول حاجة لابد أننا ننتبه لها، وماشي فقط في امتحان الفلسفة وإنما في الامتحانات بشكل عام اللي كنجتازوها في جميع المواد واللي مازال غتجتازوها إن شاء الله في المستقبل، هو الجانب السيكولوجي أو الجانب النفسي. ما معنى الجانب النفسي؟ أكيد كتعرفوا بأن الامتحان خاصة فاش كيكون شي امتحان يعني اللي هو إشهادي أو شي امتحان اللي كنعتبروه بأن هذا هو النقطة الفاصلة في حياتنا، بدون هذا الامتحان ما غنحققوا والو، إذا ما نجحناش في هذا الامتحان ما غناخذوش هذه الشهادة إلى آخره. فهاد الأمور كلها كتأثر على ما هو نفسي، يعني على الجانب النفسي أو الجانب السيكولوجي ديالنا. الأمر اللي كيخلق لنا مجموعة من المشاكل، على رأسها أولا التوتر. كنشوف شحال من مرة في الأيام ديال الامتحانات بعض التلاميذ اللي كيعانيوا من واحد التوتر اللي هو مرضي، واحد التوتر في حقيقة الأمر اللي ماشي طبيعي، وهذا طبعا نتيجة لمجموعة كيف قلت سابقا من الضغوط اللي كتخلي داك التلميذ يتصور أنه إلا ما نجحش في هذا الامتحان راه صافي الحياة ديالو انتهت. طبعا لا، الحياة ديالك ما انتهتش، ولا قدر الله حتى الا ما نجحتيش فهذا ما معناش بانك انت فاشل او بانك صافي ما تقدر دير حتى شي حاجه في المستقبل او كذا. لا، هي فتره او واحد المرحله فقط وغادي تفوت وكتطلب اكيد مجهود، ولكن هذا الامر هذا ماشي معناه انه نهايه العالم او نهايه الحياه ديالك. اذا شنو خاصنا نديرو؟ اول حاجه بشكل عام، يعني ماشي فقط بالنسبه لماده الفلسفه، بالنسبه لجميع المواد،
لابد من السيطرة على هذا الخوف والتوتر. وكيفاش نسيطروا على الخوف والتوتر؟ كيف قلت سابقا باننا نقنعوا راسنا بان هذا البكالوريا مثلا هي مرحله عادي بحال مجموعه من المراحل اللي تخطيتوها في المستقبل، في الماضي عفوا، ومجموعه من المراحل اللي غتخطاوها في المستقبل. يعني ماشي هي مرحله مختلفه على باقي المراحل ولا مرحله كتوقف عليها حياتك، لا عادي، مرحله طلبت منا مجهود ولكن غادي نتخطاوها في نهايه المطاف. ثانيا خصنا نتعاملوا مع الامتحان على انه فرض كباقي الفروض. طبعا كيف كتعرفوا الامتحان الوطني شنو الفرق ما بينه وبين الفروض؟ ابار انه امتحان اشهادي وان يعني النسبه ديالو يعني نسبه يعني مهمه في النجاح. من غير هذا الشيء هو الفرق هو ان هذا الامتحان هذا كيتم التركيز عليه بواحد الشكل هستيري، يعني الناس كيهضروا عليه، الاباء كيركزوا عليه بزاف، كنمشيو كندخلوا مثلا نشوفوا برامج او نشوفوا في التلفازه كنلقاوهم في الاخبار كيهضروا عليه الى اخره. الامتحانات الاشهاديه، امتحان البكالوريا، شهاده البكالوريا الى اخره، هذه الامور كلها كتخلينا نتخيلوا بان الامتحان الوطني راه شي حاجه اللي هي خارقه للعاده او شي حاجه اللي هي فوق الخيال، وبالتالي راه شي حاجه اللي غنعجزوا عليها. لا، هو في نهايه المطاف امتحان بحال باقي الامتحانات اللي كتجتازى في القسم، بل احيانا ممكن يكون الفرد اللي كتجتازو في القسم يقدر يكون اصعب واكثر تعقيدا. يعني نبسطوا الامور على راسنا وما ناخذوش الامور بهذا الشده وهذا التوتر كامل. ثم الان بشكل خاص يعني بالنسبه لماده الفلسفه بالضبط، اول حاجه خاصنا نديروها هي اننا نتخلصوا من ديك الافكار المسبقه اللي عندنا بخصوص ماده الفلسفه. لان الا مشيتي كتشوف يعني الاراء ديال التلاميذ او كذا غتلقاهم دائما كيقول لك بان ماده الفلسفه واحد الماده معقده، واحد الماده اللي ما كنفهموهاش، واحد الماده اللي هي اللي كتخسر لينا كلشي وهي الوحيده اللي كتجي وكطيح لينا المعدل الى اخره. هادشي ماشي صحيح. الامر فقط مرتبط بطريقه التعامل مع الماده، ومرتبط فقط كيفاش التلميذ اصلا كيقنع راسو بداك العجز. يعني هو قبل ما يدخل يدوز ديك الماده كيبدا يقنع راسو بان هذه الماده هذه انا ما غاديش ننجح فيها وما غنجيبش فيها نقطه جيده. لا، هذه مجرد افكار مسبقه خاطئه، وبالتالي لا بد من التعامل مع ماده الفلسفه على اساس انها ماده دراسيه بحال باقي المواد الاخرى، كتطلب منا واحد المجهود وكتطلب منا مجموعه من المهارات نضبطوها، ولكن هي راه ماشي شي حاجه اللي هي خارقه للعاده. الان ثانيا بعد ما يعني سيطرنا على الخوف ديالنا والتوتر ديالنا وضبطنا الجانب النفسي ومشينا مرتاحين وغنجتازو امتحان عادي بحال مجموعه من الامتحانات الصعبه اللي اجتازيناها في الماضي، الان تحط لنا الامتحان. وكيف كتعرفوا امتحان الفلسفه هو امتحان اختياري. ما معنى اختياري؟ يعني فيه 3 المواضيع كنختاروا من بين ديك 3 المواضيع موضوع. اختيار الموضوع ماشي شي حاجه اللي هي عشوائيه، ماشي شي حاجه اللي هي يعني كيفاش غنقولوا يعني شي حاجه اللي فقط اي موضوع جاب الله ممكن نخدم فيه الى اخره. لا، اختيار الموضوع واحد النقطه اللي ممكن انها تقلب المعادله راسا على عقب، وممكن انها تاثر على النقطه ديالك وعلى المعدل اللي غتحصل عليه في النهايه بشكل كبير جدا. كاين تلاميذ اللي اذكياء في اختيار الموضوع، وكاين تلاميذ اللي كيختاروا الموضوع بطريقه خاطئه، وهذا الشيء طبعا كينتج عليه فوارق كبيره. اذا كيفاش نختار الموضوع ديالي نهار ديال الامتحان؟ اول حاجه خاصني نختار الموضوع المناسب، ودي طبعا عارفينها، يعني عرفنا الموضوع المناسب، ولكن السؤال شنو هو الموضوع المناسب؟ الموضوع المناسب هو اولا الموضوع المناسب لدرجه ضبط المعطيات ديالنا. يعني مثلا انا عارفه راسي ضبط مزيان بجزوءات الوضع البشري، وعندي امتحان تحط عندي الامتحان 3 المواضيع موضوع منهم تحط في مجزوءات الوضع البشري، فهذا كيكون الاقرب او الاكثر الامتحان او الموضوع عفوا المناسب اكثر لدرجه ضبط المعطيات ديالي. فبالتالي ماشي مثلا غنخلي هذا الموضوع ونقول لا انا بالنسبه ليا كيعجبني نكتب في السياسه، كتعجبني مجزوءات السياسه، كتعجبك مجزوءات السياسه، ولكن الا ما كنتيش ضابط المعطيات ديال مجزوءات السياسه واختاريتي داك الموضوع ديال مجزوءات السياسه، فهذا اختيار غبي جدا. خاصك تختار الموضوع اللي كيتلائم مع درجه ضبطك للمعطيات. ثانيا المعطيات ماشي هي العنصر الوحيد المهم في الامتحان كيف كتعرفوا، وانما ايضا المنهجيه. والمنهجيه عندنا 3 ديال المنهجيات كيف كتعرفوا: النص والسؤال والقوله. ايضا لا بد من مراعاه هذه المساله ديال ضبط المنهجيه. ممكن نكون مثلا انا عزيز عليا نكتب مجزوءات الوضع البشري ونقدر نناقش فيها مزيان الى اخره، ولكن جاتني في القوله وانا ما ضابطش مثلا منهجيه القوله،
فهنا خصني نفكر جيدا. هادشي علاش هادوك التلاميذ اللي كيكتفيو بمجزوءه وحده فراهم هنا كانهم كينتحروا، لان نفترض انا مكتفي بمجزوءات الوضع البشري ومجزوءات الوضع البشري جاتني في السؤال وانا ما ضابطش منهجيه السؤال، لابد من انني على الاقل نكون ضابط واحد المجزوءتين ونضبط المنهجيات ايضا. ثم ثالثا كيف قلت في السابق نبتعد على الاختيارات المرتبطه بالرغبات الشخصيه ديالي، لان الموضوع الملائم لك او الموضوع اللي غيوصلك لاعلى نقطه ممكنه ماشي هو الموضوع اللي عزيز عليك ولا اللي كتفهمه مزيان ولا اللي استمتعتي به في القسم ولا الموضوع اللي كتشوف بانه مهم. لا، الموضوع المناسب لك هو الموضوع اللي تقدر تكتب فيه مزيان، الموضوع اللي تقدر تقدم فيه افضل ما يمكن. انا شخصيا مثلا كنشوف بان الاشكالات اللي مطروحه في مجزوءات السياسه اشكالات مهمه واشكالات ممتعه والنقاش فيها غني وفيه بزاف ما يتقال، ولكن نهار الامتحان كنلقى راسي انا ضابط مثلا مجزوءات الوضع البشري ولا ضابط المعرفه. فالاولى والاذكى، الاختيار الاذكى هو انني نخدم في داكشي اللي ضابط ماشي في داكشي اللي كيعجبني. ثم ثالثا الجوانب الشكليه. الجوانب الشكليه كتعتبر من اهم الامور اللي خاصنا نركزوا عليها. علاش؟ اكيد ماشي هي كل شيء، وحتى هاد النصائح بشكل عام راه ما كتشكلش يعني ماشي الا تبعتي هاد النصائح فراه صافي غتحصل على اعلى نقطه. هاد النصائح هي اللي غتكمل لك العمل ديالك اللي ديجا درتيه، يعني التحضير. فبالنسبه للجوانب الشكليه، علاش خاصنا نهتموا بالجوانب الشكليه؟ السبب بسيط جدا، هي انها كتقدم لنا 3 ديال النقاط مضمونه. هاد 3 ديال النقاط نقدروا نعتبروها هديه، نقدروا نعتبروها اي حاجه. المهم انه بالنسبه للتلميذ خاصو دائما اول حاجه يبدا بها، راه سبق لي قلت هذه المساله، يبدا بها في ماده الفلسفه هي 3 ديال النقاط، ما يبداش من الصفر، يبدا ب3. يعني انني فو دخلت لماده الفلسفه وبديت كنكتب راه عندي 3 نقاط مضمونه، بقى لي غير نزيد عليها، ما بديتش من الصفر كما هو الحال مثلا في ماده اخرى. دونك كيفاش نضمن انا هاد 3 ديال النقاط اللي كتقدم لي يعني بشكل مجاني، ما كتطلبش مني واحد المجهود كبير؟ اول حاجه طبعا خصني ننتبه للغه، سلامه اللغه. اكيد كلنا كنرتكبوا، ممكن ان يعني جميع التلاميذ يرتكبوا بعض الاخطاء اللغويه، ولكن كاين بعض الاخطاء اللغويه الاخرى اللي هي اخطاء كارثيه جدا. يعني التلميذ مثلا اللي مازال ما كيفرقش ما بين التاء المبسوطه والتاء المربوطه الى اخره، هذه اخطاء كارثيه وغتخلي المصحح ما يمكنش يتعاطف معك. ممكن يتعاطف معك في شي خطا اللي هو عادي يعني نادر معقد شويه، ولكن الاخطاء البليده هذه كتؤدي لانك تخسر هاد 3 ديال النقاط. اذا ننتبهوا لهذه المساله. ثم ثانيا وضوح الخط. وضوح الخط من اهم الامور اللي خاص التلاميذ يركزوا عليها، لان حقيقه كاين بعض التلاميذ اللي الخط ديالهم كارثي، وغير فعل التصحيح في حد ذاته كيكون يعني شي حاجه اللي هي متعبه بزاف. كيفاش دير تصحح لها التلميذ بهذا الخط هذا؟ وبالتالي ممكن الافكار تكون ديالو افكار قيمه وافكار مهمه ولكن ما واضحاش بسبب الخط ديالو. اذا نركز على الخط. ثم اخيرا تنظيم الورقه. وتنظيم الورقه ماشي المقصود به طبعا انك تكتب بلورانج ولا تكتب بالغوز او كذا، المقصود به انه الامور تكون واضحه، الفقرات واضحه، كاين تسلسل. ماشي مثلا واحد بدا ليا بالتحليل وعاد يجي يدير شي سهم كبير يقول لك لا حق راه نسيت انا بادي بالتقديم او كذا، لا، تكون الورقه منظمه. ثم اخيرا الاسلوب. والاسلوب الا ديجا شفتوا حصص سابقه سبق لكم شفتوا بعض الحصص سواء المعرفيه او المنهجيه، الاسلوب كيتعتبر من اهم الامور اللي دائما كنركز عليها وكنقول للتلاميذ انه الا خدمتوا على الاسلوب ديالكم وطورتوا الاسلوب ديالكم فانتم ضمنتوا واحد النقطه متميزه وضمنتوا واحد النقطه جيده بماده الفلسفه بنسبه كبيره. علاش؟ لانه ممكن لاي واحد انه يحفظ المواقف، ممكن لاي واحد انه يعرف الخطوات ديال المنهجيه الى اخره، ولكن شنو اللي كيدير فارق حقيقي ما بين التلاميذ هو الطريقه اللي كيكتبوا بها. كاين تلميذ اللي كيكتب باسلوب ركيك، اسلوب مكرر، اسلوب غير واضح، اسلوب ما فيهش الافكار متسلسله الى اخره، وكاين تلميذ اللي كيكتب باسلوب رصين، اسلوب متميز، اسلوب يعني مختلف على الاساليب اللي كيكتبوا بها باقي التلاميذ، مما يجعل الورقه ديالو اصلا تكون متميزه. اذا اول حاجه نركز على اسلوب متميز، نبعد على هذيك الاساليب المكرره اللي هي تاثر الناس درنا مجزوءات كذا الى اخره، نفس الاساليب اللي كيستعملوها جميع التلاميذ. وهذه المساله هذه سبق لي يعني حاولت اني نساعدكم فيها. كاين مجموعه من الفيديوهات اللي غتلقاوها في القناه اللي هي عباره عن منهجيات ووسائل للربط واساليب مختلفه تقدروا انكم تعتمدوها، ما غتلقاوهاش مكرره في اي مكان اخر.
ثم من بعد اسلوب منسجم. ما معنى اسلوب منسجم؟ يعني ما يكونش كيف قلت، يعني هذا الاسلوب هذا ما فيهش ترابط ما بين الافكار. ممكن التلميذ يبدا بالاطروحه ثم من بعد يجي يهضر على الراي ديال شي فيلسوف، ثم من بعد يهضر على البنيه الحجاجيه الى اخره. هذا اسلوب مرون، اسلوب مخربق، اسلوب ما فيهش انسجام، والانسجام مهم جدا. ثم اخيرا اسلوب واضح. ما معنى اسلوب واضح؟ يعني الفكره ما تكونش معقده، الفكره تكون واضحه. احيانا التلميذ كتكون الفكره واضحه في راسه ولكن كيفاش يعبر عليها ما كيعرفش يعبر عليها بوضوح. هذا الامر هذا كيخليه في نهايه المطاف انه ما يقدرش يوصل هذه الافكار ديالو، مما كيلعب يعني بشكل سلبي على النقطه ديالو في النهايه. اذا هذه كانت 4 ديال النصائح اساسيه. طبعا بعد ما تكونوا ضبطتوا الجانب المعرفي والجانب المنهجي، الا اتبعتوها اكيد هذا الامر غادي يدير فارق كبير في النقطه ديالكم. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ونشوفكم في حصه قريبه ان شاء الله، مع متمنياتي بالتوفيق للجميع.